إذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متتبعين جريدة مواطن نيوز. اليوم كيف كتشوفوا بغينا نخرجوا للشارع إن شاء الله ونشوفوا آراء المواطنين وكيفاش كيدوزوا هذا الشهر المبارك اللي هو شهر رمضان. إذا السلام عليكم ورحمة الله. أخي بغينا نسولو كيفاش كدوز هذه الأيام ديال رمضان؟ رمضان كندوزو مزيان الحمد لله، بخير وعلى خير. كنصليو الأوقات ديالنا وتندوزوه بخير وعلى خير من كل حاجه. بالنسبه للاسعار كيفاش كيجيوك في هذا الشهر رمضان؟ الاسعار ديال المواد الغذائيه ولا جميع المواد؟ الاسعار مرتفعه شي شويه، مرتفعه هذه الايامات شي شويه، لا الخضار ولا الزيت ولا سميتو يعني ديك المواد الصغيره هي اللي مرتفعه شي شويه. ما السكر باقي في الثمن ديالو كما فارضين لنا الناس، ونحمد الله تعالى على هذا الشتاء اللي صبات على العموم. من دابا الخضره غادي تطيح ان شاء الله، غادي يبقاو غير الخضاره. دابا الخضاره بحالهم بحال الشناقه باقيين شادين السوق. الخضره دابا راه نزلات على حسب هذا الخير اللي عطانا الله تعالى عز وجل. مع سمعنا ذاك النداء ديال صاحب الجلاله ديال عيد الكبير لغاه، ونزلت الرحمه ديال سيدي ربي من عنده احنا كنشوفوا فيها من نهار لغداك العيد والرشه كتصب. هذا خير. والناس ديال الجزاره خاصهم شويه تا هما ينتظروا لهاد الناس، حيت دابا كيشريو الحولي رخيص باش ينقصوا شويه من الغلاء. بالنسبه كيف قلتي الجزاره، كيف كتشوف هذه الايام مواقع التواصل الاجتماعي دايرين فيهم خصوصا الناس ديال تاك الزارت والناس ديال الحوت دايرين ضجه عبر المواقع التواصل الاجتماعي في الانخفاض ديال الاثمنه؟ مساله مزيانه، مزيانه بزاف وعجبتني انا هذه المساله هذه ياك. ولكن شفنا في بعض البلدان بحال ربعه الخيل صالح السوق ولاد منا طيحوا اللحم الجزار دابا داير له 70 درهم الغلمي، والبقري داير له 80 درهم، ولا بغيتي فؤاد كيبيعوا لك ب 70 درهم الكيلو مجموع. يعني هذوك الناس راهم نقصوا. 17 حتى هي وكذلك راه وصلت 65 70 درهم الغلمي، والبقري داروا ليه 80. هاد النواحي كلها اللي هي على برا دابا غاديه في النقوص، الا المدن اللي احنا عايشين فيها او اي مدينه راهم باقي شويه شادين السوق. يعني خاصهم مراقبه، خاص واحد المراقبه تخرج من المخزن وتراقب هذاك، حيت دابا كيشريو الحولي رخيص. بالنسبه لهذاك السيد اللي هو كان عنده واحد الضيعه ديال الحولي باع عليهم بالرخاء وهما باقي شادين الغلا. يطلقوا الناس هي هذه الخيرات اللي عطانا الله تعالى. وشنو كتقول بالنسبه لبعض المواطنين كيقولوا بان راه هذه اللحمه ديال اللي كتباع راه ماشي لحم ديال البلاد، وانما يعني الخروف خصوصا الغنمي هو راه ديال الصبليون؟ لا، هذوك غير بعض الناس اللي هما حصل عندهم السوق ياك، الله يحسن لهم تما راه غادي يبيعوا ديالهم. وهذاك الغنمي تا هو راه مزيان معليش، غير هي الغنمي ديالنا حنا راه باينه، سمعتيني السردي وكلشي راه باين. الغنمي ديالنا حنا راه باين، والغلمي ديال برا باين، كلشي باين. ولكن الثمن راه خصهم يعاودوا يرجعوا للثمن اللي هو مسعرينه دابا جميع الفيلاجات. هو بالنسبه للثمن اللي خاصو يكون، يعني اللي خاصو يكون قانوني في البلاد خصوصا لهذا اللحوم هذا، شنو هو الاثمنه اللي خاصها تكون اصلا؟ الاثمنه ما غادياش تزكى، الاثمنه غادي تبقى دابا حاليا كاينه 70 درهم وغادي تهود 65 درهم الغلمي، والبقري غادي يهود 75 70. وخاصهم يديروا مراقبه، كنعاودها معاك هذه باش يعرفوا هاد الناس بين ما ورا كاين الرخاء بالنسبه لهاد الخيرات اللي نزلات ديال الشتاء. وبالنسبه لصاحب الجلاله الله يعطيه الصحه ديالو ويخلي ليه وليدات ديالو ويخلي ليه العائله ديالو ويصروا على القوم الكافرين، راها مزيانه هاد المبادره هذه. وربي تعالى توا ما خيبناش الحمد لله. على قبل سيدنا ملي عطانا هاد الانطلاقه ديال حيد علينا العيد، ربي يرحمنا. راه من نهار قال هاد الكلمه والشتا كتصب، هذا خير من الله تعالى. سبحان الله.
ونطلبوا من الناس ديال الاسعار اللي هما عندهم بحال هادشي ديال الزيت وشحال هادشي ديال المواد الغذائيه وداك الشيء ينقصوا شويه، ونضربوا من المراقبه تراقبهم باش يحافظوا على الناس اللي هما صايمين. خصوصا بالنسبه للناس ديال الخضر كيف قلتي، كنلاحظوا واحد الملاحظه وجميع المواطنين كيتشكاو من هذه المساله، خصوصا ديك الماده ديال الطماطم كيخليوها حتى لشهر رمضان عاد كيطلعوا فيها الثمن. كاينه دابا الطماطم راه موجوده، هي ديال الماء حسب الحريره سمعتيني، هي بنت الماء كتصب عليها الشتاء كتوجد باذن الله تعالى عز وجل، ولكن هما باقي نديروا لها هذاك الثمن، الله يحسن العون. هذا هو ما كاين. بالنسبه للنطاق اخر يعني اللي هو مسائل ديال الحوت، واش بان لك شي يعني واش بان لك شي تحسن في هذا من بعد ما بان داك الشاب في مراكش وحط من الاسعار؟ واش كاين شي تحسن؟ لا كاين يعني شويه. دابا الاسواق ديال المغرب كلها طيحات شي شويه في الحوت، والاكثريه غير الحوت ديال البلاد، السردين والسران وهذا اللي كاين ناكلو حنايا، هو هذا اللي كاين. وما شي حاجه اخرى الكلامان والكروفيت والصول والميرنا راهم باقيين مرتفعين الثمن ديالهم، هو اللي كاين، هو اللي باقي الان. شي رساله اللي غتوجه لهاد الناس جميع الدومينات اللي كنتعايشوا معاهم، وكيف كتشوف هذه المسائل كلها اللي كتجي من عند الله عز وجل، اشنا هي الرساله اللي غتعطي للشعب المغربي ولا حتى للناس اللي كتحاول دير البروجيات ديالها؟ اشنو خاصك توصل لهم من ناحيه باش انهم يتضامنوا مع الشعب؟ كنقول لهم يعني هاد الناس راه خوتكم، رفقوا بهم، ناخذ واحد المال، هذا المال اللي غادي يربحوا الربح منه غير درهم حلال كما قال هذاك الدري في مراكش، درهم حلال بارك عليا، يربحوا بهاد الناس هادو. راه الله تعالى رفق بينا وعطانا هذا الخير هذا، يربحوا حتى هما بخوتهم. راه الانسان عايش مسكين في الكرا غالي، وفي المعيشه غاليه، والدراري والمدرسه هادشي ديال المحروقات هو غالي، كل شيء غالي، خاصهم يتكيسوا على الناس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لك. اذا متتبعين جريده مواطن نيوز، كيف كتشوفوا اليوم خرجنا للشوارع المغربيه بالضبط بالدار البيضاء، وكيف كتشوفوا خدينا الاراء ديال الناس، وتحيه لكم، وكنقول لكم رمضان كريم وفطوركم شهيه طيبه. تحيه لكم.